شنو باش تقول لامك؟ باش نقولها يما سامحيني خاطر انت جقيتي وما تكفيتي، ما كفيتكش. قولي شنو، قولي قداش الثمن، قولي خليني نخلص. ما نعملش عيد ميلاد يما خاطر ما نحبش نعرف عمرها قداش. ما نهبط حتى statut على الام خاطر كايني كاس بالنار خاف لا يتكسر. ما نحبش نسأل على عيد ميلاد وما نعرفش ال date خاطر ما نحبش نعرف عمرها. يما مريضة ساعات تقول كلاوية ولا كل حاجة ولا تقول حتى على روحها. نقولها يما نيرم يقولوا لي انت شبابه خاطرني ماخذه منك شعرك وماخذه منك عينيك وسنيك راكي تحت عطيتيها لي، ويقول لي مضحكك مزيان وخواك مضحكهم مزيان خاطر انت عطيتيني الزين هذاك. يما انت عطيتيني دروس ولدي، ما توا انت تربي في ولدي خير مني، وانت مش قارية واني قارية، انت توصلي المعلومة لزكريا خير مني. ولدي يقول لي ايمان ويعيط لها يما، يما توسع بالها معايا ومع الضيف مع الكنة. يما عكست المعادلات الكل، علاقة الحما والكنة يقولوا منذ الأزل ما هيش هي. يما تحب كنتها كي بنتها وهي تحبها. يما علاقتها مع الجار، مع اللي يجي، مع عائلتنا. عندي عمي يجي ضيف يقولها راني نجي خاطر انت عمرتي فك البلاصة. يما عمرتها البلاصة، كان ينجم يكون رحلنا نحن وفرغ ريفنا ومشى كل حد على روحه ومرض بابا، رانا مشينا وفي المدينة ورانا لا. يما عمرت البلاصة، صنعت منها جنة، صنعت من التراب ذهب، يما زرعت الزيتون بيديها. يما اليوم معناها يرجني في منتوج راهو كل الزيتونه بقصتها. وقت اللي حفرت الزيتون وجارنا يحفر بالتراكس، هو مش يخلص عنده باش يخلص حق التراكس، وهي يعرف الحال صعيب شوية. قالها اسمعي، قالت له راه كلم التراكس بعد ما تمشي تحفر لي الزيتونات. قال لها راكي مش تخلصي، معناها يمشي في باله معناها خاي مش تحسبيهم معايا. قالت له لا، قالت له خليه يحفر على روحه. ومشت نقولوا نحن نفر الزيتون بعد ما يلقتوا، بعد ما العباد تلقت نفرش معناها يلقتوا كل بقى في الزيتون. جابت يجي 50 كيلو مع العشية، باعتها ب 45 دينار وخلصت حق التراكس وزرعت وزرعنا الزيتون. ومرة تمشي نتاع الغابات ومرة تمشي نتاع الفلاحة وتجيب كل مرة 10. اليوم عندنا جنان نتاع زيتون، عمره يمكن عمره من يمرض بابا الزيتون يشهد انه هي هذيك مرحلة جديدة. هذيك يشهد الزيتون عمر الزيتونه، عمر الزيتونه يشهد من مرحلة لانا مرحلة، واللي هي زرعتها بيديه. يما زرعت الزيتونه، الزيتونه الاصل، ويما كيفها، يما الهوية، يما الاصل، يما كيفها كيف الزيتونه، يما كيفها كيف الزيتونه. زرعت الزيتون، نحن اعطونا سنتاج غادي نتاع ماء، نهبطوا لكم الجلبانه والسفناريه والفول والزيتون وكل شيء، وما تعطونا حتى شيء. انا قاعدين في الريف وننتجوا نحن، اما عاونونا بابسط الحاجات، رانا ما عادش نجم، رانا بالحق. راهو الريف عباد تقول لك ما نسكنش في الريف، راهو الريف كتزين وراهو الريف مزيان. كملوهن يا خويا، كملوهن بحنفيه وطريق. رجعوا للريف المعنى، رجعوا للريف، اعملوا سياسة ترجع العباد تخدم الريف وتخدم الفلاحة، لكن بصورة جميلة. المراة الريفية راهي مش مرخصة في لبسه معينة، راهو ولا يتكلم بالجا ولا جبري، اسمى بذلك بكثير. راهو الريف راهو كنز، راهو بالحق كان نعطوا صوره اخرى تو نحبوها عن جد البلاد هذه. الضغط النفسي اللي في العاصمة وفي المدن الكبرى كان نتلفتوا ونعطوا الصورة المزيانه من الريف وتعاونونا شوية، نعطوا معناها صوره لريافنا. قسما بالله تونس جنة.